هل غادر الشعراء من متردم؟ أم هل عرفت الدار بعد توهمي؟ يا دار عبلة بالجواء تكلمي، وعمي صباحا دار عبلة وإسلامي. فوقفت فيها ناقتي وكأنها فدن لأقضي حاجة المتلوم، وتحل عبلة بالجواء وأهلنا بالحزن فالصمان فالمتثلم. حييت من طلل تقادم عهده، أقوى وأكثر بعد الهيثم. حلت بأرض الزائرين فأصبحت عسرا علي طلابك ابنة مخرمي. علقتها عرضا وأقتل قومها، زعما لعمر أبيك ليس بمزعمي. ولقد نزلت فلا تظني غيره مني بمنزلة المحب المكرم. كيف المزار وقد تربع أهلها بعنيزتين وأهلنا بالغيلم. إن كنت أزمعت الفراق فإنما زمت ركابكم بليل مظلم. ما رعاني إلا حمولة أهلها وسط الديار تسف حب الخمخم. فيها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحم. إذ تستبيك بذي غروب واضح عذب مقبله لذيذ المطعم. وكأن فرة تاجر بقسيمات سبقت عوارضها إليك من الفم. أو روضة أنفا تضمن نبتها غيث قليل الدمن ليس بمعلم. جادت عليه كل بكر حرة فتركنا كل قرارة كالدرهم. سحا وتسكابا فكل عشية يجري عليها الماء لم يتصرم. وخلى الذباب بها فليس ببارح غردا كفعل الشارب المترنم. هزجا يحك ذراعه بذراعه قدح المكب على الزناد الأجذم. تمسي وتصبح فوق ظهر حشية وأبيت فوق سرات أدهم ملجم. وحشيتي سرج على عبل الشوى نهد مراكله نبيل المحزم. هل تبلغني دارها شدرية لعنت بمحروم الشراب مصرم. خطارة غب السرى زيافة تطيس الإكام بوخد خف ميثم. وكأنما تطيس الإكان عشية بقريب بين المنسمين مسلم. تأويله قلص النعام كما آوت حزق يمانية لأعجم طمطم. يتبعن قلة رأسه وكأنه
حج على نعش لهن مخيم، صعل يعود بذي العشيرة بيضه، كالعبد ذي الفرو الطويل الأصلم. شربت بماء الدحر ضين فأصبحت زوراء تنفر عن حياض الديلم، وكأنما تنأى بجانب دفها الوحشي من هزج العشي مؤوم. هر جنيب كلما عطفت له غضبا اتقاها باليدين وبالفم. بركت على جنب الرداع كأنما بركت على قصب أجش مهضم، وكأن ربا أو كحيلا معقدا حش الوقود به جوانب قمقم. ينباع من ضفرى غضوب جسرة زيافة مثل الفنيق المكدم. إن تغد في دون القناع فإنني طب بأخذ الفارس المستلئم. أثني علي بما علمت فإنني سمح مخالقتي إذا لم أظلم. وإذا ظلمت فإن ظلمي باسل مر مذاقته كطعم العلقم. ولقد شربت من المدامة بعدما ركد الهواجر بالمشوف المعلم. بزجاجة صفراء ذات أسرة قرنت بأزهر في الشمال مفدم. فإذا شربت فإنني مستهلك مالي وعرضي وافر لم يكلم. وإذا صحوت فما أقصر عن ندى، وكما علمت شمائلي وتكرمي وحليل غانيات تركت مجدلا تمكو فريصته كشدق الأعلم. سبقت يداي له بعاجل طعنة وررشاش نافذة كلون العندم. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلمي، إذ لا أزال على رحالة سابح نهد تعاوره الكمات مكلم. طورا يجرد للطعان وتارة يأوي إلى حصد القسي عرمرمي. يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغنم. ومدجج كره الكمات نزاله لا ممعن هربا ولا مستسلم. جادت له كفي بعاجل طعنة بمثقف صد الكعوب مقوم. فشككت بالرمح الأصم ثيابه ليس الكريم على القنا بمحرم. فتركته جزر السباع ينشنه يقضمن حسن بنانه والمعصم. ومشك سابغة هتكت فروجها بالسيف عن حامي الحقيقة معلمي.
ربذ يداه بالقداح إذا شتا، هتاك غايات التجار ملومي. لما رآني قد نزلت أريده، أبدى نواجذه لغير تبسم. عهدي به مد النهار كأنما خضب البنان ورأسه بالعظلم. فطعنته بالرمح ثم علوته بمهند صافي الحديدة مخدمي. بطل كأن ثيابه في سرحة يحذى نعال السبت ليس بتوأم. يا شاتم قنص لمن حلت له، حرمت علي وليتها لم تحرمي. فبعثت جاريتي فقلت لها اذهبي فتجسسي أخبارها لي وإعلامي. قالت رأيت من الأعادي ذرة، والشاة ممكنة لمن هو مرتمي. وكأنما التفتت بجيد جداية رشء من الغزلان حر أرثمي. نبئت عمروا غير شاكر نعمتي، والكفر مخبثة لنفس المنعم. ولقد حفظت وصاة عمي بالضحى، إذ تقلص الشفتان عن وضح الفم. في حومة الحرب التي لا تشتكي غمراتها الأبطال غير تغمغم. إذ يتقون بي الأسنة لم أخم عنها، ولكني تضايق مقدمي. لما رأيت القوم أقبل جمعهم يتذامرون كررت غير مذمم. يدعون عنتر والرماح كأنها أشطان بئر في لبان الأدهم. ما زلت أرميهم بثغرة نحره والبانه حتى تسربل بالدم. فإذ ورى من وقع القنابل بانه وشكا إلي بعبرة وتحمحم. لو كان يدري ما المحاورة اشتكى، ولكان لو علم الكلام مكلمي. ولقد شربت من المدامة بعدما ركد الهواجر بالمشوف المعلم. ولقد شفى نفسي وأذهب سقمها قيل الفوارس ويك عنتر أقدمي. والخيل تقتحم الخبار عوابسا من بين شيظمة وآخر شيظم. ذلل ركابي حيث شئت مشايعي، لبي وأحفزه بأمر مبرم. ولقد خشيت بأن أموت ولم تدر
للحرب دائرة على ابني ضمضم. الشاتمي عرضي ولم أشتمهما، والنادي